مرحبا بكم الناس الكل. اليوم ان شاء الله باش نعمل شويه كور فونكسيون لوغاريتم نوبيريان. برشا من التلاميذ يطلبوني يحبوا هالكور، دونك باش نعمل الكور مع بعضنا الرسمي معناها اللي حاجتنا بيه. دونك كور الين والا فونكسيون لوغاريتم نوبيريان اللي يلزمك تكون عندك في مخك في الفونكسيون الين. اول حاجه هي تصويرتها، دونك الكورب نتاعها هذه راهي الين دو اكس. دونك كنت تلاحظ هنا الالين اللي ديفيني في لوفير من زيرو حتى كشي لبلوس لانفيني. ال سانيول اون ان، معناها الين دو ان ايكال زيرو. بارتي هذه نيجاتيف، بارتي هذه بوزيتيف. قبل كي كنا نعملو في الدومين ديفينيسيون كانوا عندنا دو بروبليم. كيبدا عندنا ا سور بي لازم نقول il faut que b différent de 0. كيبدا عندنا racine de a il faut que a supérieur ou égal à 0. تو ولات عندنا فونكسيون جديده اللي هي الالين، وين ما عندي الين دو a il faut que a supérieur strictement à 0. donc وين ما ترى الين لازمك تتسائل على الدومين دو ديفينيسيون. باهي تفهمنا لهنايا اللي ديفيني في لوفير 0 بلس لانفيني الين دو 1 ايكال 0 و الين وقتاش ايكال 1. دونك اذا كان هذه 1 كي تعمل بروجيكسيون هذه او الاو هي اكسبونونسيال دو 1 اللي هي حسب التقريب 2.78 حاجه كيف هكا. دونك 76. باهي شنو اخر. دونك تحفظ الكورب نتاعها، تحفظ التابلو دو فارياسيون ولا سورتو التابلو دو سيني. دونك هذه اكس من 0 لبلس لانفيني elle s'annule en 1 هذه نيجاتيف وهذه بوزيتيف. دونك نلاحظ زاد الفونكسيون الين دو اكس. دونك راح نخدمو من 0 لبلس لانفيني ستريكتومون كرواسون جاي من مون لانفيني حتكشي لبلس لانفيني. دونك سي اون فونكسيون كونتيني ستريكتومون كرواسون. دونك هي بيجيكتيف. شنو معناها بيجيكتيف؟ معناها اذا كان عندي ln دو a ايكال ln دو b هذه راه سي et seulement سي a ايكال b. اذا كان عندك ln دو a supérieur ou égal à ln de b راه سي et seulement سي a supérieur ou égal à b etc. شنو اخر في الفونكسيون ln. دونك نحكيو شويه على نخدمو هنا سو فورم دي تhéorème. دونك ln de a fois b égale à ln de a plus ln de b. ln de a sur b égale à ln de a moins ln de b. ln de 1 sur a هي moins ln de a. ln de a à la puissance n égale à n ln de a. ln de la racine de a égale à n demi ln de a. نعرفو تو انه ln de 1 égale à 0 ln de e égale à 1. باهي دونك هذول لينياريتي نتاع الفونكسيون ln. نجيو للتيوريم دو ليميت. دونك تحفظهم هذول. دونك تيوريم الليميت في البورن نتاع دومين ديفينيسيون اللي هو لوفير 0 بلس لانفيني. دونك عندنا دي ليميت في 0 بلس وعندنا دي ليميت في البلس لانفيني. دونك لا ليميت de ln de x lorsque x tend vers 0 plus كان تلاحظ عمل الاكس نتاعي تقرب للزيرو من اليمين عمل اف دو اكس ولا ln دو اكس تمشي لموان لانفيني. دونك عندي اسيمبتوت فيرتيكال غاديك ديكواسيون اكس ايكال 0. دونك ماشي لموان لانفيني. لا ليميت في 0 بلس دو اكس ln دو اكس ايكال 0 في البلس لانفيني. لا ليميت دو ln دو اكس في البلس لانفيني سي بلس لانفيني. وعندنا لا ليميت de ln de x sur x في البلس لانفيني. دونك اكوا تيغال الفونكسيون ln تعمل هنايا برانش بارابوليك دو ديريكسيون او اي او فازيناج دو بلس لانفيني. دونك اف دو x sur x ولا ln دو x sur x في البلس لانفيني سي 0. دونك نحي هذيك زايده. دونك سي 0. كيف في 0 بلس ليميت في 0 بلس x à la puissance n ln de x à la puissance m مش بالضرورة نفس البويسونس إيجال 0. والليميت في البلس لانفيني ln de x à la puissance n sur x à la puissance m زادا إيجال 0. دونك عندنا ليميت أخرى في 0. دونك لا ليميت lorsque x tend vers 0 نحيهم هذولا de ln de 1 plus ax sur x راهي إيجال a. وواحدة بركة ليميت في الان. Donc la limite de ln de x sur x moins 1 lorsque x tend vers 1 هذه égale à 1. هذه لخاطر كانت تلاحظ هي f prime في ال ln. donc نعمل لها l'enregistrement نتاعها هذيا. ناخذ واحدة جديدة. donc شو مازال لنا تو؟ مازال لنا dérivé والبريميتيف.
La fonction ln de x, donc elle est définie, donc le courbe elle est définie dérivable vers 0 plus l'infini. Donc je vais ناخذوها. Donc هنا نبدل الستيلو. Voilà. Donc ناخذ ال f de x اللي هي ln de x. Le domaine définition هو B de domaine dérivabilité égal au vers 0 plus l'infini. Ou f' de x égale à 1 sur x. كيف ناخذ f de x égale à ln d'une fonction, ln de u de x. Donc هذه كيما نقولوا fonction composée. Donc هذه وقتاش dérivable. f est dérivable si et seulement si يلزم ال u تكون dérivable هذيك الأولى et u de x supérieur à 0. Alors f est dérivable que j'ai calculé f' de x sera égal à u' de x divisé par u de x. Mais هذا dérivé. نجو primitif. إذا كان le petit f de x égal à 1 sur x, alors grand f de x, اللي هي le primitif de petit f, égale à ln de valeur absolue de x plus une constante c, avec c une constante qui appartient à r. وهنا علاش نحطوا le valeur absolue باش نكونوا متأكدين إنه ln défini. نفس الشيء إذا f de x égale à u' de x sur u de x, alors grand f de x égale à ln de valeur absolue de u de x plus une constante c. Donc هذا الرسم في الرسم لازم يكون عندك في مخك في الفونكسيون ln. Donc au moins عنا شوية هذه. Donc juste نحي لهنايا. Donc تنزيد نهبط لكم إن شاء الله الفونكسيون اكسبونونسيال وربي يوفقكم.